السلام عليكم ومرحبا بكم. كما راكم تشوفوا راني متوجهه لل marché تاع باب الرحبه. حبيت نصور لكم شوية les modèles، شوية واش راهم حاطين، est-ce que كاين les promotions ولا لا لا. كما راكم تشوفوا هاد الحانوت حاط des robes caftan بزاف شابين. donc اسمه الحانوت دار القفطان، وال numéro تاع الحانوت 22 22. اما بالنسبة لهذا الحانوت لقيته داير liquidation، قال لي راح يخلص له الكرا، donc راح يغلق، liquida كامل السلعة ديالو. شوفوا عنده des modèles بزاف شابين كيما هادوك كانوا 500 et quelques، ردهم كامل 370 normalement. خليكم تشوفوا les modèles. هاد la rangée كامل حتى la fin كامل دارهم 300 وزيادة. درت لهم promotion. ايه كاع حتى لبرا كاع. هادو اللي راهم يجهزوا بالطبع. ما شريتيش c'est qualité فيها ال doré، فيها l'aubergine. عندي هذه، شتي هذه؟ هادي pailleté. pailleté هذا ما يطيرش. تشوفيه، شوفي ال vert وال bleu roi. ما شاء الله. عندي هذيك اللي فيها ال carreaux. لا شوف هذه شغل جبه هاي. les couleurs تاعها la gamme. وهادوما كاين 240 220 و 200. شحال داروا هاد les robes؟ 350. شفنا هاد les ensembles كيفاش شابين. هذاك المول. كاين بعض التخفيضات، يعني ماشي حاجة كبيرة parce que هادو راهم يدخلوا في السلعة تاع الشتاء. وبالنسبة للسلعة تاع الصيف ما درتش vraiment parce que انا déjà كنت خدامه وطريق وشتا راكم تعرفوا، donc ما درتش فيه bien. La prochaine fois ان شاء الله راح نولي نصور لكم ب les détails ونحط لكم les prix وكلش ان شاء الله باذن الله. كاينه حاجة الرجال تاني ما نسيتكمش. شفت شحال من حانوت، mais كاين حانوت عجبني vraiment، جاي في بليده وجاي في البولفار 20 متر، عنده quelques modèles بزاف شابين. شوفوا معايا، شوفوا les modèles ما يبانوا لكمش هكذا bien، بصح كي تجوا ليه تفهموا. même انا ما صورتش côté الاخر parce que كانوا كاينين الرجال. عنده des modèles بزاف شابين ماشي كيما تكونوا عنده. شوفوا هاد la veste black شحال شابه. شوفوا جاي هنا في البولفار تاع 20 متر، قلت لكم في بليده، عنده صوالح شابين شغل كي تروحوا عنده تزيدوا تشوفوا bien. مالي غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم. يا سلام.